la non-restitution des emballages consignés. Si le client décide de conserver les emballages, alors là, le client décide بأنه ما غيرجعش les emballages. C'est bien. Pour ça, سمينا هاد الحالة la non-restitution. Bien. Ou bien, si le délai de restitution fixé par le contrat de consignation est dépassé. Ou là, التوقيت اللي كان محدد في الكونطرا باش خص لو كليون يرد الفورنيسور لي زومبالاج فات. اذا هنا بالنسبه لي انا اون طون كو فورنيسور المده اللي اتفقنا عليها في الكونطرا باش ان الكليون يرد لي زومبالاج دازت. اذا في ديك الحاله صافي تنعتبر بانه ولات لا نون ريستيتيسيون بان لو كليون ما بقاش غادي يرد لي زومبالاج وتندير لي زيكريتور ديالي ديال لا نون ريستيتيسيون. بيان. Alors, la non-restitution des emballages non identifiables s'analyse comme une vente de produits accessoires. Alors, بالنسبة لنا هنا في لو كا ديال لا نون ريستيتيسيون ديال لي زومبالاج اللي هما نون ايدونتيفيابل. علاش مشينا لو كا ديال نون ايدونتيفيابل؟ لان كما شفنا في لو كا ديال لي زومبالاج ريكوبيرابل سي بيان و بيسكو هنا تنهضروا على لا كونسينياسيون اذا لي زومبالاج راهم ريكوبيرابل. سي كلير. وفي لي زومبالاج ريكوبيرابل شفنا جوج، شفنا اللي هما ايدونتيفيابل و نون ايدونتيفيابل. الا كانوا ايدونتيفيابل هنا غتكون بالنسبه لك غيكونوا دي زيموبيليزاسيون، وهنا هذه عالم اخر ودي زيكريتور وحده اخرين اللي غنشوفوهم ان شاء الله في الموديول اللي غيجي من بعد اللي هما لي زيكريتور دانفونتير اي دو ريغولاريزاسيون. علاش؟ لان هنا تنعتبروهم سيسيون. هاد لي مو راهم جدادين عليكم تنشوفوهم من بعد. اذا هنا ما نهضروش على الا كانوا عندنا دي زومبالاج اللي هما ايدونتيفيابل، غنهضروا غير على الا كانوا بالنسبه لنا دي زومبالاج اللي هما ريكوبيرابل مي نو ايدونتيفيابل. علاش؟ لان بالنسبه لنا هذوك غير دي شارج. سي بيان. الوغ غنشوفوا لا كونطابيليزاسيون شي لو فورنيسور في الحاله ديال لا نون ريستيتيسيون. الوغ pour le fournisseur on doit annuler l'écriture de l'emballage. لاحظوا في كاع لي كا اللي تيجيو من بعد لا كونسينياسيون اول حاجه ديرها هي تانولي ليكريتور ديالاش ليكريتور ديال لومبالاج. سي بيان. عاد شوف شنو غدير بالمقابل ديالها. بيان. اذا اول حاجه اون دوا ديبيتي لو كونت 4425 كليون ديت سور امبالاج اي ماتيريال كونسيني، يعني غنانوليو ليكريتور ديال لومبالاج الاصليه. سي كلير. و غنعتبروا في هذه الحاله فونت بيع، لان بيسكو انني شديت الفلوس ديالهم ديجا وهو دا لومبالاج ما بقاش باغي يردهم، اذا غنعتبر راسي على اساس بحال انا بعت داك لي زومبالاج. سكلير. غير هاد لي زومبالاج ما داخلينش في لاكتيفيتي برينسيبال ديالي. علاش؟ لان بالنسبه لي انا ما تنبيعش لي زومبالاج، انا تنبيع ديك السلعه اللي تنبيعها وتنعطي معاها لي زومبالاج. اذا هاد البيع هذا غيولي بالنسبه ليا فونت دو برودوي اكسسوار. سكلير. يعني واحد البيع اللي هو على واحد لاكتيفيتي اللي هي ثانويه ماشي الاساسيه ديالي، ثانويه. الوغ بور سا الفونت اللي غنعتبروا انايا فونت ديال لي زومبالاج غنسجلو في لو كونت اللي هو فونت دو برودوي اكسسوار 71227. و بيسكو هنا عندي فونت يعني برودوي اذا غتكون عندي ايتا تي في ا فاكتوري. سي كلير. الوغ هادو هما لي زيكريتور اللي غيكونوا عند لو فورنيسور. سي بيان. صافي هنا اعتبرنا داك لي زومبالاج تباعوا chez le client puisque انه ديسيدا بانه يحتفظ بداك لي زومبالاج. اذا بالنسبه ليه راه شرا داك لي زومبالاج. بيان. اذا اول حاله قبل ما نهضر على لاشا اول حاله اول حاجه غادي نانولي ليكريتور ديال لومبالاج عند لو كليون باش on doit créditer le compte 3413 fournisseur créance pour emballage et matériel à rendre. اذا اول حاجه بعداك نانولي ليكريتور ديال لومبالاج اللي كنت درتها في الكونسينياسيون عاد بالمقابل ديالها في الديبي. سي كلير. لان غتكون بالنسبه لي اشا والاشا سي اون شارج. اون دوا ديبيتي لو كونت اشا دومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. الوغ من الاول قلت علاش قلنا نون ايدونتيفيابل، لان لا كانوا ايدونتيفيابل كما قلنا هذاك حاجه اخرى عالم اخر. بيان. اذا هنا اعتبرناهم على اساس انهم نون ايدونتيفيابل. الوغ بور سا اون دوا débiter le compte لان على اساس اننا شرينا des emballages récupérables اللي هما non identifiables et on doit débiter le compte état TVA récupérable sur charge. état TVA récupérable sur charge اللي بالنسبه لي هاد لاشا شارج، اذا TVA اللي عليها état TVA récupérable sur charge. c'est bien.
Alors, هادو les écritures les récono عند fournisseur وعند le client. Bien. Alors là, reprenons l'exemple précédent. Le 25/3/2011, Beta informe son fournisseur Alpha. Alors là, Beta, alors là, غناخدو حالة واحدة أخرى. Beta informe يعني يعلم le fournisseur ديالو Alpha qu'il souhaite conserver les 20 caisses. بأنه بغى يحتفظ بدوك ال 20 صندوق اللي دا من عنده، يعني ما باغيش يردهم. Alpha, شنو دار Alpha? Adresse alors à son client bêta la facture de droit suivante. صيفط له une facture ديالاش ديال الفونت، على اساس ان داك لي كاس اللي خليتهم عندك صافي انا راه اعتبرتهم فونت وها لا فاكتور ديالهم، يعني على اساس انني بعت لك هاد لي كاس ساكلا هاد الصنادق وانت شريتيهم. بيان. الوغ لا فاكتور ديالنا هي هادي Alpha le 25/3/2011 facture numéro 72 doit bêta. Alors هنا لاحظوا شنو كتبت ليه les caisses consignées. Alors les caisses اللي سلفتك non restituées وما رديتيهمش. سي كلار. الوغ علاش؟ لان من بعد علاش نقول لكم تعطيكم هاد لي ديتاي ديال لا فاكتور، لان من بعد نتوما تبقى تصاوبوا لي فاكتور، اذا خصكم تعقلوا على هاد الكلمات اللي تيتكتبوا. الوغ هنا نتوما باش لان ماشي بالضروري يكونوا دي كاس، الوغ هنا تبقى ديروا امبالاج يعني كيلكو سوا امبالاج كونسينيي نون ريستيتوي، يعني لومبالاج اللي سلفتك ولكن ما رديتيش. بيان. الوغ نرجعوا هنا اعتبرنا على اساس انه رد لنا 20 صندوق كامله، ولا باردون ما رد ليناش، انه خلى عنده ال 20 صندوق كامله. اذا ديك ال 20 صندوق كنا حنا حسبناها ب 15 درهم اللي هي تي تي سي. قريتوا على هاد الكلمه ديال تي تي سي راه مهمه بالنسبه لينا. سي كلار. الوغ 15 درهم كانت تي تي سي يعني بالتي في، يعني 15 درهم داخله فيها التي في، غنضربها في لا كونتيتي اللي هي 20. اذا عندنا 300 درهم تي تي سي بالتي في. وحنا تنعرفوا الا بغينا شي مونطون نردو اور تاكس تنقسموا على 1 زائد لا تي في. سي كلار. اذا هنا نقسموا على 1.2 اللي هي تي في ديال 20%. اذا الاور تاكس شحال يخرج ليا 250 درهم. بور سا قلت ليه لي كيس كونسيلي نون ريستيتوي 250 درهم يعني اور تاكس. عاد لا تي في اللي هي 50 درهم، سوا غدير 250 مضروبه في 0.2 اللي هي لا تي في شحال تخرج ليا 50 درهم. اذا عندي 250 اور تاكس و50 درهم ديال تي في. الوغ بور ريغولاريزاسيون باش نقادو الحساب تاكلار شحال غتجي 300 درهم. علاش؟ لان انا حاسب على اساس انني راه ديجا واخد من عنده الفلوس، لان فاش هو عطاني داك الكارونتي ديال 300 درهم رانا ديجا خديت من عنده الفلوس. ساكلار. بور سا هنا ما كتبنا لا بايمون لا حتى حاجه، كتبنا بور ريغولاريزاسيون للتسويه. بيان. الوغ هنا عقلوا مزيان على هاد، لان فيما غتجي تصايبوا اون فاكتور ديال لا نون ريستيتيسيون غتحتاجوا هاد لا فورم ديال هاد لا فاكتور هادي. بيان. الوغ بور لا كونطابيليزاسيون. الوغ لا كونطابيليزاسيون شنو غنديروا هنا؟ غنبداو اولا باش بلو فورنيسور. comptabilisation chez le fournisseur. ناخذ ارتيكل خاوي باش نعتمدوا عليه. alors chez le fournisseur اول حاجه غنكتبوا la date le 25/3/2011 25/3/2011. الوغ اول حاجه كما تنقول لكم ديما هي نانولي ليكريتور ديال لومبالاج. اول حاجه الوغ بور سا شنو غادي ندير بالنسبه لو فورنيسور on doit débiter le compte client d'aide pour emballage et matériel consigné. C'est clair? Matériel consigné. هنا غير باش يبانوا لي لي زيكريتور على ديت لي نيميرو دو كونت باش مابقاش اشاك فوا نطلعو نهبط. الوغ سي 4425 سي كلار باش بالبري دو كونسينياسيون اللي هو 300 درهم. سي بيان. الوغ هنا واش غنرجع الكليون الفلوس ديالو؟ لا، لان هنا غنعتبرها فونت. اذا غنسجلها في لو كونت اللي هو فون دو برودوي اكسيسوار. اذا غنجي هنا نقلب على الكونت ديالي اللي هو 7127 فونت دو برودوي اكسيسوار، لان صافي اعتبرناها فونت. وشنو غتكون معاها؟ غتكون معاها لو كونت 4455 اللي هو ايتا تي في ا فاكتوري. ايتا تي في ا فاكتوري اللي بالنسبه ليا الفونت سي ان برودوي، والبرودوي ديما تكون عليه ايتا تي في ا
facturé. إذا بالنسبة للTVA 4455 وبالنسبة vente de produits accessoires c'est 7127. Bien, غيبقاو ليا les montants. بالنسبة ليا الفونت اور تاكس ب 250 درهم et la TVA بشحال ب 50 درهم. Alors هنا la facture numéro 72. Alors on passe maintenant pour l'écriture chez le client bêta. Pardon, هنا في البلاصه ديال الفورنيسور درت كليون. هنا هذه l'écriture chez le fournisseur. Chez le fournisseur. C'est clair? L'écriture chez le fournisseur. دابا عاد نديرو l'écriture chez le client. Alors comptabilisation chez le client bêta. Alors ما تختلفش la même chose لان اول حاجه خصني نديرها شنو هي انني نانولي l'écriture الاصليه ديال لومبالاج. وغنعوضها باش غنعوضها بلاشا و تي في لان هنا صافي وليت نعتبرها اش على اساس ان داك لي زومبالاج راني شريتهم. بيان. Alors la date c'est le 25 3 2011. Bien. Alors اول حاجه كما قلت هي انني نانولي l'écriture ديال لومبالاج في الكريدي اللي هي fournisseur créance pour emballage et matériel à rendre باش بالبري دو كونسينياسيون. لاحظوا معايا ديما الانولاسيون تتكون باش بالبري دو كونسينياسيون يعني البري الاصلي. عاد تنشوف في الجهه المقابله شنو غندير. اذا هنا في هذه الحاله غنعتبرها بالنسبه لو كليون سي اشا دومبالاج يعني على اساس ان انا اون طونك كليون شريت داك لومبالاج. الوغ اشا دومبالاج ريكوبيرابل نون ايدونتيفيابل. Achat d'emballage récupérable non identifiable, le 61232. 61232, achat d'emballage récupérable non identifiable, le montant le 250. Alors là, l'écriture del fournisseur, créance pour emballage et matériel à rendre, numéro de compte d'année, le 3413. Bien, alors, je vais la TVA. C'est bien. Alors, puisque l'achat d'emballage, c'est une charge, on doit comptabiliser le compte état TVA récupérable sur charge. Les 34552. شحال عندنا ديال لا TVA عندنا 50 درهم. هكذا هاي 300 هذه فين مشات؟ ها هي 250 درهم راه اشا لان نورمالمون 300 درهم خص الفورنيسور يردها ليا. انا خص يكون موين دو بايمون ولكن هنا ما غترجعش. علاش؟ لان وليت داك لي زومبالاج خليتهم عندي اذا شريتهم. اذا هنا on a débité le compte achat d'emballage et la TVA لان بيسكو عندي هنا اون شارج اذا غتكون عندي état TVA récupérable sur surcharge. بيان غيبقى لنا اخر حاجه اللي هي الريفيرونس ديال لا فاكتور ديالي اللي هي 72. Alors, هادو هما les écritures اللي غيكونوا عندنا في لو كا ديال لا نون ريستيتيسيون ديال لي زومبالاج. Alors لا كانت عندك لا نون ريستيتيسيون ديال لي زومبالاج تتانولي ليكريتور ديال لومبالاج عند الفورنيسور وعند الكليون. غير بالنسبه للفورنيسور تتسجل عنده فون دو برودوي اكسيسوار او تي في فاكتوري سي كلير بالمقابل اي عند الكليون بالمقابل ديال ديك ليكريتور ديال الانولاسيون في الديبي تتسجل لاشا ديال لومبالاج اي بيان سور ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج.